غادي يكون التزاوج، هو غادي يركب على النتوة وغادي يطيروا. جبتهم غير دروك طلقتهم كي جاتك، راه باغي يركب عليها. الا ركب عليها normalement يطيروا كون كانوا مولفين. ها واش تا تفرج حتى les couleurs اختاريتهم واعر، زيامين مزوجين هذوك بعدا. ها هو طلع فوقها شتا. ديرونجاه الاخر.